السلام عليكم الخوت، الفاميليا، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال ان شاء الله. اخوكم عبدو عاد اليكم من جديد مع هاد ال retard بزاف اللي درتو، ما ماشي لخاطري والله القسم، زعما فوق الطاقة ديالي. الانسان كان مشغول بزاف بزاف بزاف. المهم اليوم جبت لكم واحد المعلومة اللي جميلة جميلة بزاف. اليوم جبت لكم هذا الفيديو هذا باش انني نوري للناس كيفاش يدفعوا لل arraigo formación. الناس بزاف ما عارفاش، الناس بزاف مكذبه هذا الموضوع. الناس كيقول لك لا، هذا ال arraigo ما كاينش، واش غير كذوب. انا اليوم ان شاء الله ماشي ندفع لل arraigo formación. انا ما يعجبنيش نتمشى ونهضر، غادي نحاول نريح باش نوريكم الوريقات ونوريكم المسائل. المهم اخوتي، هذا الفيديو هذا درتو خصيصا لكم، خصيصا الناس اللي عندها عامين هنا في اسبانيا، الناس اللي باغية تدفع، الناس اللي ما عارفاش اشنو دير ولا الخطوات اللي تتبع. اليوم ان شاء الله جيت باش نوريكم كيفاش تدفعوا لل arraigo formación. اليوم ان شاء الله دعيو معايا بالتسخير، نطلب الله سبحانه وتعالى يسهل عليا وعلى الجميع ان شاء الله. اني اليوم اختاريت هذه البلاصة هذه باش نهضر في راحتي، ما كيعجبنيش نتمشى ونهضر نهائيا. المهم اخوتي، اليوم ان شاء الله غادي نمشي ندفع ال arraigo formación. بزاف الناس ما كيعرفوا حتى شي حاجه، كيعرفوا غير commenter بالسلبيه، غير يكحل بالخيط الكحل، غير يحاول انه يدير العصا في الرويضه، يقول لك لا ما يمكنش، هاد الورق غير كذوب، هاد الشيء راه ما فيهاش، وهاد الشيء راه كذا وراه كذا وراه كذا وكذا. المهم غير commenter غير بالسلبيه، كيقول لك لا راه ما تقدرش تهود به للمغرب، كيقول لك راه ما يقدرش دير هذه permis تسوق بها هنا في اسبانيا، ما يقدرش هذه، ما يقدرش. المهم خصو ضروري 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 خصو يدير لك العصا في الرويضه. ما خصاش يتفائل وما خصوش يخلي الناس ت sauver راسها وتدبر على راسها. اليوم خوكم عبدو جاء باش انه يدير واحد الفيديو باش انه يبرهن لكم نيشان كيفاش دفع وكيفاش ان شاء الله باذن الله نتفائلوا باننا غادي ندير ورقات وغادي ندير arraigo ديالي وغادي ندير تكوين وغادي ندير بزاف الحوايج ان شاء الله. هذا الفيديو هذا غادي يكون عبارة عن سلسله، يعني اليوم ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش غادي ندفع. من بعد ان شاء الله، من بعد القبول، غادي نشارك معكم لحظات تاع القبول، غادي نشارك معكم لحظات كيفاش سجلت التكوين، غادي اي حاجة ان شاء الله غير درتها الا وغادي نشاركها معكم باش تكون حجه على دوك الناس اللي كيكذبونا ودوك الناس اللي كيقول لك لا راه ما منوش ما منوش. المهم اول حاجة اخوتي ديروها، اللي ننصح بها نفسي وكنصحكم حتى نتوما، راقبوا ال passeport ديالكم، راقبوا la carte nationale ديالكم. انا راه كنت غادي ندفع تقريبا في شهر 10. المشكل اللي كان واقع لي هو ان la carte nationale ديالي كانت ميته لها la date وما كنتش عايق لها، حتى فيقني بها المحامي، هو اللي قال لي الدار عندك la carte nationale ميته، راقبها وهذه وهذه، حيت ماشي ما عطيتوش la carte nationale. انا بغي باش كيما نقولوا باش جبت له واحد حسن السيره، كانت عنده حسن السيرة وانا ما انتبهش la date ديالها. كانوا دايرين لي تقريبا فيها غير شي شهرين. من جبتها له قال لي هذه راه فيها غير شهرين، راه ما يمكنش. قلت له لا، قال لي خص يعطوك 3 شهور. المهم بقينا نديرو في الهضره، قال لي اذا راه عندك la carte nationale ميته. ملي شفتها لقيتها vraiment ميته la carte nationale وما كانوا ما نبهونيش بها. هذا علاش مشيت حاولت انني ندير la carte nationale بداك ال récit ديالها، عاودت درت واحد حسن السيرة جديده، واليوم صافي قررت باش انني نجي ندفع. يعني كلشي راه حنا متفقين عليه انا والمحامي، غادي نمشي نعطي غير ال dossier ونتسنى الرد والقبول ان شاء الله يا ربي. المهم هذا هو ال dossier اخوتي، هذا هو الملف، راه عامر وريقات. علاش بغيت نريح؟ باش نوريكم، باش بنادم ما يبقاش يقول لك لا، حيت كاينين شي ناس ما عرفتش سبحان الله واش خصك نتايا ورقة والستيلو باش عاد باش هما يتيقوا. المهم ها هما اخوتي، نتوما كما كتشوفوا ها هي حسن السيره. هادي راه عامرة les preuves. هادو غادي نقول لكم الورقات كاملين، هادو هما les preuves اخوتي اللي مطالبين. شنو هذا اخر؟ ها هما les preuves، ها هما باش ما تقولوش اخوتي، ها هما ديال الطبيب اخوتي، المعلومات ها هما ديال الطبيب. هاد الورقة ديال هادو كاملين preuve ات، راه ماشي شي حاجة خياليه. اسهل حاجة غادي تدفعها هنا في اسبانيا هو ال arraigo formación. علاش اخوتي ال arraigo formación؟ اولا ما كيطلبوش ورقات بزاف، ماشي وقع عليك جيب لي هادي nómina، جيب لي كدا، جيب لي contrat، حق هذيك الشركة سميتها واش عندها كدا، وبقى يكثر معاك في الهضرات، يمرضك غير بكثرة روح واجي وجيب لي وجيب لي. هذا غادي يخسر عليك حاجة وحده، غادي يقول لك جيب لي حسن السيرة ديالك تكون نقية من المغرب، جيب لي شهادة السكنة ديالك يعني تخرجها مع ayuntamiento، جيب لي preuve ات ديالك، يعني كل 3 شهور تقريبا preuve. والله يعاون العوينات، عطي له الاخر وسير الله يسهل عليك. وكتختار التكوين، مثلا انا هو اللي غادي يختار لي، هو اللي غادي يقول لي شنو انا باغي ندير وشنو ماشي باغي ندير. درك عاد غادي ندخل ان شاء الله وغادي نسمع منه وشنو غادي يختار لي. كيدخل شي موقع الله ما عرفت ملي كيجيب داك الشيء، صافي من بعد انا غادي نختار وغادي نمشي للدار نروح. موراها ان شاء الله غادي يجيك القبول. انت وزهرك فوقاش غادي يردوا عليك، يا شهر يا شهرين، يا انت وزهرك فوقاش. من هذا الشيء كامل هو انك كيعطيك واحد ال resguardo، كيعطيك واحد الكود ديالك، واحد ال NIE ديالك باش كتمشى. احسن حاجة هنا في اسبانيا هو انك عندك داك ال resguardo كتمشى، من حسن ما تبقى تمشى وانت حارق. يعني الانسان بزاف مضيع عليه فرص وكيحاول انه يقنع نفسه بان هذا ال Ray formation راه ما كاينش. حنا اليوم جينا نكذبوا بان هاد الناس اللي كيقول لك لا ما كاينش ما كاينش. انا هذه تجربه حيه غادي نديرها، يعني انا ان شاء الله غادي ندفع، طلبوا ربي يسخر. الناس اللي كيقول لك انا ما عنديش les preuves وما عنديش كذا، كتلقاك مشى عاش في فرنسا ولا عاش كذا، les preuves راه كيطلبوهم يعني ضروريا. واش هي راه ما كيطلبولكش مثلا 100 preuve ولا 600 preuve، راه كيطلبوا لك يلاه ال maximum واحد 10 ال preuve ات ولا 9 تاع ال preuve ات، ماشي شي حاجة خوتي الخياليه. يعني مثلا كل عام تقريبا كتعطي فيه ثلاثة ال preuve ات مثلا، يعني هذيك المجموع سته، مثلا 3 شهور في 3 شهور في 3 شهور كتعطيهم preuve preuve preuve. انت كاع الا كثرت تسعة ال preuve ات 10، ماشي شي حاجة خياليه. كنت كتصيفط الفلوس لداركم كذلك راه مقبوله. كنت كتمشي مثلا ديك كتخرج شهادة السكنة ديالك وكذا راه هي راها preuve. انا اول حاجة درتها من جيت هنا اسبانيا، اي ورقة كانت عندي كندفعها، كنصورها وكنخليها عندي، كندفعها يعني مثلا ديك الادارة ولا، ولكن في نفس الوقت كنحافظ على واحد النسخة منها، كندير لها فوتوكوبي وكنخليها عندي. اليوم الحمد لله لقيت هذوك ال preuve ات هادو، رغم انه كانوا عندي شي preuve ات ناقصين. من شافهم المحامي قال لي كان تا ماشي مشكل. كان عندي واحد ال preuve ات يعني في مثلا واحد 3 شهور 4 شهور كان عندي فيها واحد ال preuve ات ما كانوش، حيت الانسان كنخدم campo راح هنا سيري ما كناش كنديروا les preuves، هذا هو السبب. يعني حتى حنا كنا كنتنقلوا هنا في اسبانيا، كل مرة في راك مرمي، كل مرة في بلاصه، ما كناش كنديروا les preuves، كنا معتمدين غير الخدمة صافي. من بعد ربي جاب التيسير والحمد لله، هذا المحامي قال لي هاد ال preuve ات كافيين صافي، الحمد لله قبلهم لي. وماشي غير كافيين، كافيين وفايت الشياطه عاد، يعني كاين preuve ات موجودين غير واحد الشهور يعني ما كنتش موجد لهم les preuves ديالهم، والحمد لله ربي جاب التيسير. حاليا دوك غادي ندخل عنده، ما غاديش نطول معاه تقريبا لان حنا متفاهمين على كل شيء صافي. غادي نعطيه حاجة واحدة اخوتي اللي بغيت نوصلكم عليها، راه كاينين محامين ديال الفلوس. انا بداتي بغيت نمشي عند واحد المحامي، جا واحد الجمعية الله يكثر خيرهم والله يجازيهم بالخير، وهما اللي شجعونا كذلك على اننا ندفعوا وفهمونا وبسطونا في هادشي كامل. هادشي كامل راه تقريبا في الشهر اللي فات، يعني شهر 9، بسطونا كل شيء، فهموه لنا الله يكثر خيرهم. انا ما بغيتش ندفع عندهم حيت ما بغيتش ندفع عند تاع باطل، نكونوا واقعيين اخوتي نكونوا صرحاء. حيت علاش هاد الجمعية كيجيو عندها بزاف الناس، من بينها الاجانب، من بينها اللي باغي يدفع ال arraigo formación ولا ال arraigo familiar ولا ال arraigo social، يعني عندهم الملفات هكا. باش غادي تدير انت واحد الملف وتبقى تسنى وفي التالي توقع شي خطا ولا يهمل لك الملف، ما بغيت نتجاوز داكشي هذاك. فضلت انني نمشي عند محامي ديال الفلوس، كتصيفط له في اي وقت، تصوني له في اي وقت، تهضر معاه في اي وقت، يعني حتى بالليل الا بغيت تمشي عنده كيخدموا. حنا هنايا تقريبا حتى 8 ديال الليل 9 كيخدموا، يعني في اي وقت مشيت عنده كتلقاه موجود. اما نتاع باطل خوتي راه فيها شوية ال risque، هما زينين والله يعمر لهم الدار، وشحال من واحد وقفوا معاه جابوا له الورق. غير انا حاولت انني نتجاوز هذا الشيء هذا، مشيت عند واحد المحامي بعدا على الاقل مزيان الله يعمر ليه الدار ومجهد، ويعني déjà عنده واحد السمعة مزيانه في هذه المدينة هذه. يعني الا قال لك الهضرة راه كيوفي بها، قال لك راك غتسدي راك غادي تسدي، ما غاديش تسدي كيقول لك عندك الورق ناقصين ماشي يعطيوك، يعني كيفهم يعني قانون كياكلو. هذا علاش حاولت انني نتجاوز هادو تاع باطل ونمشي عند هذا ديال الفلوس. انا علاش كنقول هاد الهضره؟ كنقولها غير للناس اللي ما عندهاش، بحال اللي ما عندوش مسكين ولا يقدر يمشي يدير تاع باطل. كاينين محامين ديال باطل خوتي، يعني بلا ما تصعبوها على ريسانكم. علاش ديك النهار واحد الفيديو هضرت لكم قلت لكم الجمعيات وخصكم ضروري تنخرطوا في الجمعيات وتدخلوا للجمعيات وتشوفوا، كاينين الجمعيات يتكلفوا لك بالمحامي، يتكلفوا لك بكل شيء، ولكن انا ما كنصحش بها. حيت علاش؟ حيت الملفات كيكونوا عندهم بزاف، حيت بزاف الاخر. ما كنقولكش ماشي مزيانين، راه مزيانين ومجهدين وتا هما حافظين القانون ويعاونوك، وحتى هما عندهم معاك الخيرية وعندهم علاقة وكذا، ولكن راه الملف ديالك كيكون بين قاب قوسين او ادنى. المهم انا ما كنبخسش العمل تاع الجمعيات، وبالعكس انا بداتي شحال من preuve عطاوها لي الجمعيات الله يكثر خيرهم، شحال وقفوا معانا الله يكثر خيرهم، كيرشدوك، كيقريوك اللغه، كيفهموك، كيعطيوك بزاف les preuves، الله يعمر ليهم الدار. هما اللي وراونا هاد ال arraigo formación، هضروا لنا عليه، داروا لنا واحد ال réunion، هضروا لنا كل شيء، جابوا لنا كاع المغاربة تقريبا في هذه الجهه، هضروا لنا عليه، قالوا لنا، حكاو لنا داكشي بالخشيبات وشجعونا عليه وقالوا لنا غير دفعوا وتوكلوا على الله. وكذلك حتى هما من وريتهم الملف حتى هما زادوا شجعوني، قالوا لي غير سير تدفع وتوكل على الله ان شاء الله، وقعت لك شي حاجة اجي عندنا واللي عندنا. علاش كنقول لكم دائما الجمعيات راه هي اهم حاجه، و déjà هضرت لكم عليها في واحد الفيديو وقلت لكم بان الجمعية هما اللي يوقفوا معاك، هما اللي يدبروك. راه كل مدينه، غادي يقول لي شي واحد عطينا اسم الجمعيات، الجمعية في كل مدينة مختلفه. مثلا تجي جهة تاع برشلونة ماشي هي تاع جهة تاع مدريد، مدريد ماشي هي تاع مورسيا، مورسيا ماشي هي ديال اليكانتي. يعني كل جهة الا فيها جمعيات خاصين كيعاونوا الحراقه. ما عليك الا تسول وتبحث وتقول لهم مثلا ما لقيتش باش ندفع ولا، وهما غادي يرشدوك فين تمشي تدفع. الثمن راه باين اخوتي، راه ما كيفوش تقريبا 3000، 3000 ماشي. 3000 درهم، يعني 300 اورو، 350 اورو. المهم ما يفوتش ال maximum 350 اورو باش انك تدفع الملف ديالك، حيت انا السيد تفاهمت انا وياه كذلك على الثمن، تفاهمت على كل شيء. انا قال لي جيب لي غير الوريقات. من بعد ما جاتني حسن السيرة جديدة من المغرب، يلاه جاتني تقريبا البارح، اليوم راني مشيت باش ندفع. المهم ما غاش نطول لكم في هذا الفيديو هذا، غادي نحاول درك غادي نمشي عنده اخوتي. للاسف ما غاش نقد نصور عنده حيت الخصوصية ديالو كذا، ما غاش نبغي نصور، كعارف المحامين هنا شوية فيهم الاخر. ان شاء الله غادي غير نخرج من عنده غادي نحكي لكم كل شيء بالضبط اشنو درت. وانا راني قريب، ما رانيش بعيد عليه بزاف، راني غير حداه تقريبا، راه انا في ال bâtiment قريب له. المهم خوتي تبعوا معايا الفيديو الى الاخر ان شاء الله باش انني نزيد معلومات ونقول لكم بالضبط اش قال لي وشنو طلب مني. انا اخوتي من بعد ما خرجت من عنده ولله الحمد صافي ساليت ريقلت امور، والله العظيم راني فرحان. غادي نريح عاوتاني. ها انتم اخوتي راه غير قريب من الناس تقريبا، ما بعيدش بزاف، وهذاك الشيء علاش اختاريت واحد غير قريب لي باش ما نبقاش نعكز، حتى باش نبغي نمشي ما نبقاش نمشي عند، ما يبقاش يعني نعكز ونختار واحد في مدينة اخرى ولا اختار كذا. والله ما اختاريت واحد غير حدايا، بدات كل ما نحتاجو نمشي عنده، ما بعيدش عليا تقريبا من الدار. المهم كيفاش درنا، هضرت معاه، عطيته الوريقات، شاف كل شيء، شاف les preuves اصلا كان شايفهم، شاف حسن السيرة لقاها باقية جديدة، شاف كل شيء، شهادة السكنة، كل شيء عطيتهم له هو هذاك، كل شيء ناضي. جبد لي واحد الوريقات وراني بعدا في الاول في ال PC، يعني نوع ال corso اللي غادي ندير. عطاني واحد، المهم هاد الورقات يلاه كان عندي، عطاني واحد الورقة بحال هذه اخوتي، بحال هذه غتجبدها، ما عرفتش تبان لكم مقلوبة ولا، المهم نحاول نقلبها باش بحال هذه اخوتي، نتوما اللي كتشوفوها عرفت. المهم غادي نحاول نصورها لكم وتشوفوها. ها هي فيها هنايا 230 ساعة. المهم غادي نحاول نشوف كي ندير نصورها ونوريها لكم. المهم فيها هنا 230 ساعة، فيها مثلا هنا الشهر، هو قال لي 9 في شهر واحد، 9 في شهر 1 2023، وغادي يسالي 17 في شهر 2. ها هي ديال l'impresa هذا. تا قلت له دير لي هذا، في التالي فكر قال لك لا بحال دوك انا غادي ندافع، غادي ندفع في شهر 12، يعني هو قال لي شهر 12 كتكون غالبا فيه العطل بزاف، كتكون فيه شطاس، كيكون فيه الاخر. قال لي ما غاديش يخدموا شهر 12 كامل، راه 15 يوم ولا كتمشي غير فيه شطا. قال لي غادي شهر 1، قال لي هذا راه قريب، يعني شحال يلاه 9 في شهر 1، قال لي ما غاديش يكونوا ردوا عليك، قال لي اللهم ديال واحد بعيد شوية. يعني لقيت الهضرة ديالو منطقية، انا غير باش نوريها لكم قلت له ودي خرج لي هذا خليها عندي وكذا، قال لي صافي خرج لي هذه الورقة مسكين عطاهم لي الله يكثر خيرو، يعني ديال ال corso. اختاريت واحد حتى هو كذلك ديال l'impresa، ولكن 20 في شهر 3، يعني انا راه من شهر 12 غادي ندفع، خصني 20 في شهر 3 نمشي فوق نطلب ربي يردوا عليا قبل شهر 3. المهم فوق ما ردوا عليا هو هذاك. اختاريت l'impresa حيت l'impresa فيها الخدمة. علاش انا كنقول لكم ركزوا على ال corso، وراه وراني شي كورسوات اخرين انا ما بغيتهمش، حيت l'impresa نقدر نقلب بها الورق. بحال مثلا نهار غنسالي تكوين راه كاينه خدمة في l'impresa، في ال maçon كذلك كاين خدمة، في الميكانيك كاين خدمة. بصح باش نمشي ندير واحد الحاجة ومن بعد من ندير الوريقات نحصل ما نلقاش فيها اللي يعطيني contrat، راه مشكل. بحال الحلاقة اخوتي، الحلاقة راه الناس اللي كيديروها راه كيتعداو على ريسانهم. بحال اللي غدا تبغي دير نتايا، بغيت دير مثلا contrat ديالك تقلب الوقت، راه ما كاينش اللي غادي يعطيك contrat، ما كاينش اللي غادي يدير لك ديك واحد العام، من غير الا كنت معلم ديال بصح، شي واحد هو اللي قال لك روح، قال لك مثلا جيب لي غير الورقة انا نعطيك contrat، يعني هو كيحتاجك ماشي انت كتحتاجو. اما الا كنت غير عادي يعني كوافور عادي وهادي، راه يقدر اخويا غادي تمحن، وخصك انت دير l'autonomo ديالك بوحدك، وخصك تفتح كوافور بوحدك، يعني غادي تخسر الفلوس بزاف. وانت يا درت هذا الرايكو ماشي باش تخسر الفلوس، درتو باش يجيك الورق باطل gratuit. انا كنقول لك راه المحامي تقدر تلقاه gratuit، كلشي باطل، يعني غير اللي ما بغاش. وتصور انا من سولتو على ال corso هذا المحامي هو قال لي كلشي باطل، قال لي راه حتى ال corso باطل، قال لي هما يخلصوا عليك الدولة، قال لي انت غتمشي غير l'INEM وتجيب واحد الوريقات، قال لي الناس بغيت تدفع، يعني كلشي باطل. انت راك غير كتغمض عينيك وكتبقى تمشى، هما كيقول لك روح منا دور منا سير منا تعطوك الوراق ديالك. الخدمة هي التالية، قال لي ساهله باش تلقاها، ماشي كيما تكون حارق، يعني داك الشيء راه ساهل اخوتي وبزاف بزاف بزاف، يعني ما تخلعوش اخوتي ولا تبقى تاخذوا، يعني تبقاو نتوما مثلا تشوفوا هذا الشيء هذا بانها راه صعيب، وما عنده ما صعيب اخوتي والله القسم. الا انا بعدا درك من دخلت عنده جاني ساهل، عطاني واحد الوريقات سنيت عليهم، يعني بحال وكالة كتوكلوا على اساس هو غادي. يتكلف لك بالملف ديالك. كتسني على واحد الوريقات اساس انك انت راك دفعت لهذا الرايغو، بانك يعني انت المسؤول على هذا الرايغو هذا. المهم واحد الورقات عطاهمني صافي ودفعهم. قلت له فوقاش غادي يجيني؟ قال لي تقريبا حنا دوكا حنا في الثاني تاع شهر 11. قال لي المهم من السيمانة الاولى تاع شهر 12 غادي نجيب لك ال resguardo. ال resguardo كيكون فيه غير الاسم ديالك، فيه ال NIE، فيه المعلومات عليك صافي. هذاك ال NIE هو اللي طالع عليه الفيلم اخوتي. هذاك ال resguardo تقدر دير la photocopie وتبقى تمشى به عادي، حتى الا شدك البوليس كتوريه لهم بانك راك انت راك دافع الورقة ديالك. يعني هذاك بحد ذاتهم ورق، يعني البوليس راه ما يخربوش فيك الا كاع عندك هذاك ال resguardo، تمشي فيه فين ما بغيت. هذا الفيديو هذا نتمنى خوتي طاقيو فيه اي واحد ما بغاش يدفع ال arraigo formación ولا اي واحد كيكذب. هذا الفيديو غادي نخليه شهادة ليا وشهادة لدوك الناس اللي كيحاولوا يكذبونا، ودوك الناس اللي كيقولوا لا راكو غير نتوما كتكذبوا. هاني انا اليوم شهادة حيه، الطرق كيفاش دفعت وكيفاش المسائل وبالوريقات، ما زدت عليكم ولا ورقة وما نقصت لكم حتى ورقه. قلت لكم حسن السيره، قلت لكم شهادة السكنه، قلت لكم كذلك les preuves، وسير تدفع صافي. والفلوس يعني الا كنت غادي تخلص المحامي ولا كنت باغي دير باطل راك غادي دير باطل، يعني راه ما كاين حتى شي صعوبة خوتي، كاع ما تصعبوهاش على ريسانكم. مهم نتمنى هذا الفيديو يكون نال الاستحسان ديالكم. راني حاولت ما امكن باش انني ما نطولش فيه، لكن ما عندنا ما نديرو حيت الهضرة بزاف. الناس كيبغيو النصائح، كيبغيو الناس تشجعهم. راه كاينين اخوتي الناس اللي عندهم les preuves ناقصين، ناقصين بزاف، عندهم غير preuve ات، والله القسم الا مشاو ودفعوا وراهم يتسناو القبول. كاين اللي قريب يردوا عليه، كاين اللي بعيد، كل واحد وزهرو. حنا طاح فينا زهرنا شهر 12 كاين عطل بزاف، يعني كيتعطلوا. كذلك شهر 1 كتكون فيه الفيشطات بزاف، كذلك غادي نزيدو نصبروا، علمها عند الله فوقاش غادي يردوا علينا. كنت سولتو على القضية ديال ال tasa واش نخلصها، قال لك لا ما تخلصهاش اليوم تنقول لك صافي خليتها. يعني كاين اللي كيخلصها في البدايه، كاين اللي ما كيخلصهاش، انا ما عارفش بالضبط حيت هو قال لي ودي ال tasa من بعد صافي ان شاء الله. المهم نتمنى هذا الفيديو اخوتي يكون عجبكم. هادو هما الوريقات اخوتي، تحاولوا تشجعوا، حاولوا انكم ديروا واحد خطوه، ونطلب الله سبحانه وتعالى يسهل على الجميع. نتمنى سنة سعيدة لكم، نتمنى هذا العام يدخل علينا بالصحة والهنا وبطول العمر وزايد الرزق وباش ما كتمناو ان شاء الله، حيت العام راه قريب يدخل، ونتمنى يدخل معاه الفرحة ويدخل معاه السعادة ويدخل معاه اي حاجة كنتمناوها، ونطويو داك الملف ديال الغربة والضياع كنسميها انايا كنت. وهذا هو اخوتي، ما تنساوش اخوتي like، ما تنساوش طاقيو اي واحد شفتوه هنا في اوروبا وما عارفش مسكين، ولا عايش في فرنسا ولا عايش في بلجيكا وضارب 7 سنين ولا 8 سنين، قول له اسبانيا راه كتريق الوريقات عامين ديالك، وها انت ديت ال residencia ديالك، وسير للمغرب ولا سير شوف عائلتك وشوف حبابك، وها انت ضمنت الوريقات ديالك. ما تضيعش راسك في الغربة وتمشي تهمل في هولندا، في بلجيكا، في واحد الدول اللي ما غاديش يعطيوك الوريقات ولو تضرب عندهم حتى 10 سنين. ما تضيعوش هذه الفرصة خوتي. هذا message لدوك الناس اللي عايشين في فرنسا ولا في بلجيكا وكيقول لك لا هنا احسن، عارفين بان اوروبا القدام مزيانه، لكن اسبانيا مزيانه عليهم وهاربه عليهم بزاف بالنسبة نتاع الوريقات. في الساعة كاين تسهيلات كبار وكبار بزاف، فعليه حاول تطاقي دوك الناس مساكين كيعانيو في الغربه. وكنتسناو ان شاء الله التسوية الجماعية غادي تكون باذن الله. ديك الساعة ما كاين لا arraigo formación لا والو، تدي وريقاتك gratuites وها انت sauv يت راسك. ولكن حتى واحد ما عارف معلومات على هذه التسوية الجماعيه. نتمناو الخير، نتمناو هذا العام الجديد ان شاء الله يجيب الخير ويجيب الفرح ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.